عصام، يسعد لي اوقاتكم، شو اخباركم؟ كنت قاعدة فجاة بامان الله خطر ببالي اكله مو يعني مو عملتها من رمضان، فهي الغرض الوحيد اللي بهي الاكلة موجودة من البيم، فلبست ونزلت على السريع وقلت لروح اشتري الغرض اللي لازم، الباقي الاغراض هن عندي بس المكون الاساسي ما عندي، وحصرا موجود من البيم. لا مش هذا المكان، لا لا no no no، المكان الثاني. جينا لهون على قسم المشروبات هدول هون والجبنة وال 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 والمكون الأساسي هو هدول الرقايق. رح أعمل رقايق بلحمة أو برك بلحمة وجنبهم لبنية، كثير كثير طيبين بيطلعوا. كنت حابة أعمل شيش برك بس قلت رح أعمل لبنية حاج، وأخذت بسكوتة للأولاد وبوظة إلي، أخذت كمان أنا. هون اجينا أنا ولولو بدنا نحاسب، ورح أعمل اليوم برك ولبنية إن شاء الله. هون اجينا على البازار، كان ناقصني خيار وبندورة أخذت كمان، وهي البوظاية اللي أخذتها وحقها كل 65 ليرة حقها. هون وصلنا على البيت، يلا سلام، بحبكم، bye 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 bye.